إذا أنت من النساء يلي بتبدأ ال diet بحماس وبعدين بتخربيه، فهذا أكيد مو ضعف إرادة عندك، هذا نقص تخطيط. لأنه كتير نساء بتدخل في دوامة ال diet القاسي يلي بتنتهي بانهيار وشعور بالفشل، وبيكون السبب هو غياب التخطيط المسبق والاعتماد على الحرمان العشوائي. لما ما بيكون عندك خطة واضحة ومدروسة، فجسمك وعقلك بيحاولوا يقاوموا هالحرمان، هذا يلي بيخليك ترجع للأكل الغير صحي. فالسر هون هو التخطيط الذكي للوجبات والتحضير المسبق ووجود بدائل مرنة بتناسب ظروف حياتك اليومية. لأنه لما بتعرفي بالضبط شو رح تاكلي وكيف تجهزيه ومع مين رح تستشيري، بتتحولي من شخص بيحارب نفسه لشخص بيتحكم برحلته نحو الرشاقة بكل ثقة وسهولة. فهل أنت جاهزة لرحلة رشاقة ناجحة ومخطط لها بعناية بدون أي إحساس بالحرمان؟ الخطة الذهبية لل diet بدون حرمان بتقدم لك برامج غذائية احترافية ومخطط لها بعناية ومتجددة أسبوعيا مع وجبات متنوعة وبدائل مرنة بتناسب ذوقك، ونتائج مضمونة، نزول من 10 ل 25 كيلو في 12 أسبوع، ومع متابعة يومية ودعم مستمر عبر الواتساب من مشرفات متخصصات وجروبات نسائية خاصة وإجابات فورية على كل استفساراتك. كل هذا بخصم حصري 70% ولفترة محدودة. فلهيك تواصلي معنا على الواتساب الخاص بالمشتركين، الرابط بال bio. وسلام.